مرحبا بكم أصدقائي صديقاتي. اليوم سأحرق ماكينة الأسلحة لأحصل على السلاح الAN 94. شاهدوا بأنفسكم أصدقائي، تابعوا الفيديو حتى الأخير لكي تشاهدوا المفاجأة. هل سأحصل على هذا السلاح أم لا؟ يلا أصدقائي، نضرب بالعشر الAWM MP40. لا يا أصدقائي، لا، سنضرب بالعشر أخرى. هذا السكين يا أصدقائي بالتجربة لأنه سكين بلا سلاح جد سهل للهيدشوت. جربه بلا سلاح، لأن في التدريب أو في ساحة المعركة أو حتى في الرانك بلا سلاح بلا سكين ستشاهد الفرق، لأنه سكين رهيب، سكين جميل، سكين جد سهل للهيدشوت. فقط ما عليك أن تعرف في هذا السلاح أن تعرف جيدا أنك تتقن الهيدشوت من قبل فقط، ولكن جد سهل للهيدشوت. في الأيام القادمة سأشرح لكم الهيدشوت سهلة الطريقة السهلة للهيدشوت إن شاء الله. سأشرح لكم بدو الهيدشوت سهلة للرؤوس، تفرقع رؤوس الأعداء. اكتبوا لي في تعليق لكي أنشرها لكم. جد سهلة، كاينة عندي طريقة جد سهلة للهيدشوت. يلا أصدقائي، ما زلنا نتراقب، لأن هذا السلاح جد رائع. نعم، هذا هو السلاح أصدقائي. نعم أصدقائي صديقاتي، حصلنا على السكين الجديد الفتاك. جربوه ولا تنسوا تعليقا واشتراكا في القناة. جزاكم الله خيرا، وأنصحكم بهذا السلاح. أنصحكم بهذا السلاح يا أصدقائي. والآن سنذهب لنفعل السلاح، نفعله لألعب به. سأجربه وستشاهدون في الفيديوهات القادمة. سأشرح لكم الهيدشوت بهذا السلاح الفتاك. ما عليكم بارتاج أخوتي، بارتاج. وما علي غير نقدم لكم جديد كل يومين، كل نهار إن شاء الله نقدم لكم جديد. ترقبوني أصدقائي صديقاتي على قناتي، وشكرا لكم. ولا تنسوا الاشتراك ودعمي بلايك، وإلى اللقاء.